التفتنا صح؟ شو رايك بال look تبعي قبل ما صور نوار؟ بيجنن. ورجينا. لا شو ارجيها، هلا بتطلبي؟ انا البارح شايفه ال look. شوف شوف. ليك ليك. بتضوي بتضوي. ليك ليك. بتضوي بالعتمه. لو حطيتيها في كده غرفة ما فيها ولا ضوء هي بتضوي. ياي، وانتي بتضوي، بيجي سلسالك واسنانك وحلقاتك. اي والله كل هذا بس اللي بيلمع. المهم فهلا بنبلش الفعاليات. صراحة كنت منكدة، قلت لازم يوصلني الفيديو عشان انزلكم. فهلا ببلش الفعاليات، مستعدين؟ صاروا ترى سوالف. انا مفروض صممت واحد، بعدين ما عجب، يمكن كان في خيالي احلى وما عجبني ورحت غيرت اخر لحظة. تمام، ف ما لا كنت بدي البس قفطان صراحة، لكن لانه outdoor فراح اختنق. القفطان بيجي ثقيل، يعني بيجي يعني تصميمات ال wow صراحة كانت ثقيلة، فما راح كنت اقدر جالسين في هيك في الهواء الطلق هلا. ف مشان هيك انعجقت، توترت كل هذه المدة وانا متوترة، ما توترة بنات اقسم بالله. بس اروح البيت اشكي لكم على شو صار معي في الفستان. المهم بعدين شو لبسته، طلع كبير، رحنا تاني وخسرته وجاني اكتئاب. وهذه بيسو مسكينة كأبتها، كأبت بيسو شوي. اقسم بالله كأبتني يا جماعة، بكيت شي 5 مرات. ومشان هيك ما صورت لكم والله، عن جد الكواليس كانت بتخزي.